أفادت وكالة الأناضول التركية للأنباء بأن الجزائر وجهت تحذيرا حادا للمغرب مهددة بقطع إمدادات الكهرباء إليها في حال عدم سداد الديون والمستحقات المتأخرة. وحسب ذات المصادر فقد طالبت الجزائر المغرب بتسديد الديون المتأخرة المتعلقة بصادرات الكهرباء، محذرة من أنها ستقطع الكهرباء على المغرب بعد انتهاء العقود الحالية. ويعتمد المغرب بشكل كبير على واردات الكهرباء من الجزائر، ومن المرجح أن يؤدي هذا الإجراء إلى تفاقم الأزمة الاقتصادية في المغرب التي تعاني بالفعل من ارتفاع أسعار الطاقة. ومن ناحية أخرى فإن هذا الإجراء قد يدفع المغرب إلى البحث عن مصادر بديلة للكهرباء، مما قد يؤدي إلى زيادة اعتماده على الدول الأخرى مثل إسبانيا وفرنسا. ويعتمد المغرب بشكل كبير على واردات الكهرباء من الجزائر، حيث تبلغ حصة الجزائر من واردات الكهرباء المغربية حوالي 70%. وإذا قطعت الجزائر الكهرباء على المغرب فإن ذلك سيؤدي إلى انقطاع التيار الكهربائي في أجزاء كبيرة من البلاد، مما سيضر بالصناعة والتجارة والقطاعات الحيوية الأخرى. كما سيؤدي ذلك إلى زيادة أسعار الكهرباء في المغرب، مما سيزيد من أعباء المواطن المغربي.